جميع الأسى والخير اليوم حجارني الأحيان من جملة الرداء وخانته أرماه والمدافع لو جل كلي وهو ربي وعافسي يكفي عني البلاء والوقايا لو جل كلي وربي وعافسي ينتفي عني البلاء والوقايا لو سرت عبدا والمخفى وسيلتي وأصاب الأصداء دارغون والله يحميني ويحمي جميع ما ليختار في الدارين والله ناصر والله يحميني ويحمي جميع ما ليختار في دارين والله واسع يقيني أزا فضلا ويقيني المنى بتنتفي دارا لخير الخواتم عليم حكيم قد حماني بحكمتي ويكفي جنابي سر ما هو واقع صلاة وتسليم من الله أبتغي لمن كان بتاحاتي عبدا يسارح محمد المجيد دام الخديم مع الآل والأصحاب نعم المتاع قريب بي أرجو من الله عصمة وعافية الدارين والله نافع من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإن جائي وأوزي استقامة أحاولها بلا والقلب خائع إلى الله بالقرآن والسنة التي عدني سرف الكل والقلب خاشع نوسد بالقرآن عبدا خديما من ذو خدمتي سوقا لا وسافر نبي الهدى بار الندى
دايخ الردى من الجود ينفي الفاخرة وسيف قاتل إلى المصطفى خير البرايا محمدين صلاة من الله الذي هو جامع صلاة